خويا، كتحسوا في هذا رمضان والصيام والحرارة والشرقي كيصوت؟ ودابا حاليا الفم ديالنا ولا حار كيلقى، قسما بالله. معليش اخويا، جيتو تحصدوا؟ جينا مع 4. عاد تسحرتوا جيتو تحصدوا؟ اييه. وتا ربي راه كينزل شوية ديال الصبار وشوية ديال ضروري، هاد عواشر راه برزق حتى هي، وبنادم ما يتبعش غير النعاس. رمضان خصو شوية بنادم يتحرك. ايوا الله يعاونكم على وليداتكم. الله يحفظك. اخويا زكريا، اش كتحصدوا هاد الشعير؟ كنشوفوا مازال خضر، كتحصدوه مازال خضر. كنشمسو قبل ما دور دور عندي. كنشمسو قبل ما يشمسنا، ما لا يبس ما كيتحصدش، ما كيتجمع، كيتحسس، ما كيبقى يطير، ما كيتلواش. خضر كيتجمع، كيتلوى كيبغى. السلام عليكم الإخوان، تحياتي لكم جميعا، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد، دائما مع أجواء البادية المغربية، دائما من دوار بريطات، جماعة سيد العابد، دائرة قرية با محمد، إقليم تاونات. كما كتلاحظوا الإخوان، بسم الله وعلى بركة الله بدينا موسم الحصاد بقبيلة شراقة. كما كتلاحظوا الإخوان، كما يعرف الجميع في قبيلة شراقة لازلنا نحتفظ بهذا النوع من الحصاد، يعني التقليدي بالمنزل. كما كتلاحظوا لازلنا نحتفظ بهذا الموروث الثقافي. كما كتشاهدوا الإخوان خدامين رغم الصيام، رغم درجة الحرارة المرتفعة، الإخوان كيقاوموا جميع الصعاب، كيقاوموا العطش، كيقاوموا الصيام، كيقاوموا الحرارة من أجل جلب قوت اليوم. الله يعاونهم بالصحيحة والسلامة. كما كتلاحظوا الدراري عندنا تبارك الله كيضربوا المنجل أبا عن جد. الدري عندنا يلاه كيدير 14 سنة، 15 سنة، تبارك الله كيضرب المنجل، كيضرب الغمرة. كما كتلاحظوا هادو شباب راهم خدامين تبارك الله، الله يعاونهم بالصحيحة والسلامة، والله يخلف شقا الفلاح، والله يعطينا شي عام مبارك مسلم. كما كتلاحظوا الإخوان هذا هو الغمار، هذا الغمار كيحصدوا الدراري الشعير. وعندنا في قبيلة شراقة الحمد لله الخيرات تبارك الله، رغم احتباس المطار، رغم قلة المطر، رغم الحرارة، رغم الرياح الشرقي، الخير تبارك الله. هانتوما كما كتلاحظوا الشعيرة، السر ديال الإله، الخيرات تبارك الله، الخيرات ديال مولانا، اللهم لك الحمد والشكر. الشعيرة ولا فرينة ولا الفلاحات كلها، الفلاحة كلها مزيانة الحمد لله. شوف الإخوان ضرب هاد المنزل، شوفوا هاديك أخويا الحسن، هاديك أبو حسن، هاديك يلا زكريا يلا. شوفوا الضرب الإخوان ديال المنزل. هانتوما الإخوان حتى فرينا الخيرات ديال مولانا، هي يبسات الحمد لله وصالحة تبارك الله، على ما يخرج غير هاد السويمينة ديال رمضان ويدخل إن شاء الله، تدخل الماكينة للزرع. خيرات تبارك الله، اللهم لك الحمد والشكر يا ربي. نخليكم الإخوان إلى فيديو آخر إن شاء الله.